السلام عليكم اخوان، كنتمنى انكم تكونوا بخير وفي احسن حال. Je pense هذا غادي يكون ان شاء الله بحول الله اثنين، ثلاث، الاربعاء، الخميس، هذا النهار الرابع، يعني 4 على 90 في le challenge. الروبا في المقله، ما حطينا لا في طبسيل لا والو. فيها ثلاثة د البيضات كاملين، 100 غرام ديال الروز، واحد كاس ديال القهوه. كندوز به بين ما نسالينيش. هادشي اللي تيكون في الفطور. من مورا تقريبا واحد 4 السوايع ولا 4 السوايع ونص تقريبا كندخل روبا اللي من موراها بطاطا، خيزو، قرعه، دجاج. تنتريني، من موراها shake ديال الايزو، من موراها نفس الروبا، الماء والنعاس. البارح سبحان الله تقريبا ديك شي جوايه تقريبا ديال 1 الليل جاني الجوع، ماشي الجوع ديال الجوع ديال الماكله، mais جاني واحد الجوع ديال الحلاوه، فهمتي؟ تشهيت الحلاوه. وهاد القضية ما كانتش كطرا ليا سبحان الله، يعني واخا ما كاين لا ريجيم لا والو ما كانتش كطرا ليا، ولكن عادي، واش غادي يطرا كاع؟ هادشي اللي كاين الاخوان. المهم السلام عليكم الشباب. حاليا كيف ما كتشوفوا كنقطعوا التويمه. الدجاج هو كيطيب هنايا، نديرو فيه التويمه. لا خضرة عاديه، ماشي زعما شي حاجة اللي خارقة للعاده. عندنا بطاطا، قرعه وخيزو في نفس الوقت كيف العاده. علاش اخي بلال كدير هاد les vidéos؟ هاد les vidéos اول حاجة كنديرهم من راسي، OK؟ قبل ما غادي نديرهم لل public يشوفوهم، كنديرهم من راسي باش نتفكر الطريق اللي دزت منها، علاش اصلا بديت هاد الطريق وكيفاش وعلاش الى اخره. يعني من حين الى اخر في الحياة عندي كندير des challenges. علاش كنسميهم challenge؟ هو انه كنتشالنجي فيه راسي، كنتحدى فيه راسي، واش غادي في الطريق الصحيحة ولا لا، واش مدور بيك ناس مزيانه ولا لا، واش تتعرف على ناس مزيانين. حاليا ما بقيتش في المدينة اللي كنت فيها، الا وهي مدينة مكناس. جيت لطنجه، اللهم لك الحمد، وخدام الامور ديالي، اللهم لك الحمد. داك الحوايج الامور اللي خدامه، ان شاء الله دابا تجي واحد الوقيته وغادي نقول لكم شنو هما. sinon كاينين شي ناس déjà راهم عارفين شنو كاين. يعني في ال web en général تعرف لنا ناس مزيانين، ما نقولكش خايبين. كيف ما اي شاب كيتعرف على شي فتاة، وفي اطار ديال انه كيتعرف على شي فتاه، وهذا العبد اللي قدامكم، الله اكبر كبيره، على قول الله اكبر كبيره، تعرف لها على انسانه اللي مزيانه الى اخره. Sauf que هو جات في واحد المرحلة اللي انا كنتحدى راسي، باغي نكون احسن من راسي، احسن من داك بلال ديال العام اللي فات وكذا الى اخره. واحد الانسان اللي عصبي، OK؟ فاش نقول واحد الانسان اللي عصبي، كنحاول انه نتريتيو هاد المسالة هادي، والحمد لله راه غادي بشويه، OK؟ خلط خلط خلط. كنحاولوا انه نتريتيو هاد المساله، OK؟ ثاني شيء، هذا لا يعني على انه اي انسان تلاقيت به على اساس انه راه خايب، لا، OK؟ ما خايبش، sauf que الحياة هي عبارة عن مراحل، والمرحلة اللي حاليا راني فيها كنجربوا فيها حوايج جداد، كان اكسبيرينسيو حوايج جداد، و voilà، هذا هو ال plan والحياة تستمر. بين قوسين قلت مادام انه فقط يعني غادي نطيب وغادي نبارطاجي معكم الى اخره هاد ال journey، هاد الرحلة ديال 90 يوم، اش غادي ندير ما ندير و même temps غادي نديرها. يعني اي اكسيون مثلا كنديرها في اطار ديال انه كنطيب لعيبات، علاش لا مثلا ما نوقفش ونهضروا على شي امر، شي لعيبة معينه؟ واللعيبة على سيدي وهي كالتالي، هو انه هذه الحياة هي عبارة عن تجارب. في المنظور ديالي انا حاليا، في المنظور ديالي حاليا بلال 29 سنه، الحياة هي عبارة عن تجارب. جرب le maximum possible، تلاقى مع ناس، غلط، فهمتي؟ نحن لسنا بملك منزل من السماء. تعلم، تلاقى مع ناس جداد، تعرف على هذا، تعرف على هذه، فيما يرضي الله. بين قوسين كاين بزاف ديال الناس ما كتعجبهمش هذه القضية ديال انه يتعرف مثلا على واحد الطرف واحد اخر فيما يرضي الله، فهمتي؟ دائما دائما كاين واحد ال catégorie ديال الذكور، OK؟ ماشي رجال، الذكور، وانه ما كيفكرش بدماغه، كيفكر بالعضو ديالو، OK؟ تلاقى مع ناس، جرب، ضحك، نشط، ما عجبوكش شي ناس، الله يعاون الله يسلم. ما عجباتكش المرحلة اللي راك فيها، كيف ما انا درت دابا. انا حاليا المرحلة اللي راني فيها عجباني وما عجبانيش في نفس الوقت. فشنو درت؟ الله يعاون، فهمتي؟ اي élément عرفتو جديد. ولقيت comme quoi بحال الا راه غادي نتعطل تجاه شي حوايج. لقيت comme quoi انه داك الانسان راه غادي بحال الا غادي يتاذى معايا في هذا ال période اللي راني فيها الى اخره. مش زعما dépression ولا شي حاجه، لا، انا غادي في واحد الطريق الى اخره، وديك الطريق ما بغيتش نتعطل فيها فهمتي، وكلشي مع المكاتب ديال الله سبحانه وتعالى. فما يمكنش انك تجر معاك واحد ال personne، اي personne كتضيفو معاك الحياة ديالك راه كيولي ضمن الحياة ديالك، يعني راه كيولي، فهمتي، عايش معاك مشاكلك، عايش معاك المرض ديالك، عايش معاك الحماق ديالك، عايش معاك بزاف ديال الحوايج، فهمتي. يعني الا وصلتي لواحد ال niveau ديال انه كتحس براسك انك، فهمتي، بحال الا غادي في واحد الشيء وغادي تقل، ماشي الانسان الطرف الاخر اللي تقلك، لا، غادي تقل انت. التركيز ديالك مازال ما وصلتي ديك ال niveau ديال انك تركز 100% على داك الشيء اللي باغي وتونجاجيتي في واحد القنت واحد اخر، تكون عندك ديك القدرة ديال انه فرت لا، اسمح لي، انا حاليا ماشي capable، انا حاليا ماشي في داك الجهد ولا داك ال niveau الى اخره، خصني نخدم على راسي، خصني نخدم على راسي، خصني لعيبات الى اخره. اي غادي تلقى ناس واحد اخرين يقولوا لك حكا والواد، اي نخدموا مجموعين ونديروا ونديروا. اي ممكن في بعض الاحيان خصو يقوم بعملية ديال العزلة مع راسو ويصور راسو. خفت لا نغلط، ولكن بحال الا اللي كان كيدير الرسول صلى الله عليه وسلم، اللي هو مبدا ديال الخلوه، كيختالي بنفسه في غار حراء في اللحظة اللي كيكون غادي ينزل عليه الوحي ولا شي حاجة بحال هكايا. يعني هكا الانسان يحاول انه يختالي بنفسه ويسول اسئله: واش انا غادي مزيان، ما غاديش مزيان؟ شنو هما الحوايج اللي خصني نديفلوبيهم؟ شنو هما كذا؟ شنو هما هادي؟ فهمتي. والحياة تستمر، وقشر مع بطاطا مع راسك، الحياة تستمر. الحياه راه زينه، فهمتي، الحياة زينه. تلقى تسرح، تلقى تسرح. كنا غادي نموتوا، كنا ما كاين حتى شي واحد غادي يبقى في حي، كنا غادي نموتوا. تلقى تسرح، développer راسك اليوم وغدا وبعدو، وما عندك ما تخسر، ما عندك ما تخسر. جرب بزاف ديال الحوايج، تلاقى مع ناس، لقيتي راسك غادي فهمتي شي حاجة تما كاينه ماشي هي هذيك، هرب. فاش نقول لك هرب، هرب. كان انت كانسان فيك شي حاجة ماشي هذيك، ما كنهضرش انا على دوك الناس الاخرين. عذرا انه الا غادي يشوف شي واحد هذا الفيديو هذا من الناس زعما اللي عندي اصلا في هذا الشيء هذا، يعني من الناس كنت قراب، وغادي يظن على انني كنهضر عليهم. لا، ما كنهضر على حتى شي واحد، كنهضر على نفسي، على تجربتي، الرحلة اللي جايباني من مدينة مكناس الى طنجه، وكنديفلوبي راسي le maximum possible. خليكم معايا في تقشر ديال البطاطا، ونشوفكم ان شاء الله في la salle. اليوم عندنا حصة ديال الصدر. هاد الفيديوهات غادي يكونوا فحال هكايا، يعني ما غاديش نحاول اننا نمونطي بزاف، غيكون spontané. طلق هاد السرح، واللي دار الله هي اللي غادي تكون. بشعار بسم الله توكلت على الله. Up, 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 up. هادشي كيخليهم تدخل شي لا. انا شي حوايج. كيف العادة كانت هذه الحصة ديال اليوم، غنساليوها بال shaker كيف العاده، وما تنساوش ديروا داكشي اللي قال لكم داك الصديق. يا هلا، السلام عليكم.